وهو تزوجك مقتنع بك ولا تا هو عبزو علو؟ مرحبا بنتي، مرحبا. الو. المهم دكتور، عندي واحد المشاكل مع الزوج ديالي. هو دكتور كيخوني. يا ربي السلامة. ويعني ماشي مرة، ماشي جوج، ماشي ثلاثة. يعني فاش كنواجهو بالامر ما كيبغيش حتى يعطيني وقت، كيقول لي يعني ما خصكش تقلبي ليا التليفون ديالي وما خصكش بزاف ديال الحوايج. ويعني وعندي دلائل وعندي كلشي، يعني عندي دلائل انه كيخوني ماشي مرة، ماشي جوج، ماشي ثلاثة. وملي كنبغي حتى نفتح معاه الموضوع ما كيبغيش، يعني ما كيعطينيش وقت، كيقول لي انا راجل ندير اللي يعجبني. ودابا دكتور انا ما عرفتش شنو غادي ندير، يعني حتى هذاك الحس ديال داك الزوج والزوجة اللي خصهم يكونوا ما يعني دابا انا كنحس راسي بحال اللي عايشه معاه غير على ود بنتي، يعني ما عرفتش شنو غادي ندير. ملي كنجي نتحاور معاه ولا نهضر معاه ولا نقول ليه يعني باش نحاول زعما نحطو على الامور على الطبلة ونقول ليه يعني شنو هادشي كدير ولا هذاك، ما كيعطينيش وقت، ما كيبغيش كاع يقول لي يعني ماشي في الوقت هذا. لا اله الا الله. قول لي يا بنتي، قول لي. نعم دكتور. واش ملي كدوي معاه؟ نعم. واش ملي كدوي معاه فانه كيزني ياك؟ انا كنهضر معاه، انا كنقول ليه يعني كنحاول نتحاور معاه. وباقي ما كملتش الجملة بنتي، حاول تسمعني. واخا؟ واخا؟ انت يا بنتي عافاك، ملي كدوي مع راجلك في انه كيزني. شتي شنو استعملت كلفظ؟ ما قلتش كيخونك، قلت كيزني. نعم دكتور. اذا ملي كدوي مع راجلك وانت كتقول له كتخوني، ماشي بحال كدوي مع راجلك وكتقول له كتزني. الا قلتي لراجلك كتخوني الموضوع صبح انت، والا قلتي له كتزني صبح الموضوع هو مع الله. شكون الموضوع اللي ثقيل؟ اللي عندك انت ولا اللي عنده هو مع الله؟ شكون اللي ثقيل؟ لا، اللي عنده هو مع الله. اذا هنا خص طريقه التعامل معك تبدل. اذا التعامل ديالك معاه ما تبقايش تقول له كتخوني، قول له انا تنخاف في ان الله يطحنك. اسمح لي دكتور نقاطعك، انا كنعيا نهضر معاه، يعني كنقول لك كنهضر معاه بايات دينية وكنهضر ما تفاهمناش المرضية، ما تفاهمناش. راه ملي كنتي داويه معايا، واش انت ولا شي وحده كتشبه لك؟ لا انا. ياك انت. واش وعيتي شنو قلتي لي؟ راه عاودتيها 4 النوبات، راجلي كيخونني، راجلي كيخونني. دابا ملي كتقولوا الكلام لواحد اخر كتظنوا الكلام ما غيديش لواحد الوجهة معينة. اش من وجهه داه الكلام ديالك ملي قلتي كيخونني؟ شنو فهم هو؟ شنو فهم؟ ما عرفتش. فهم انك باغا تحكمي فيه، هو يدير معاك الضد. يعني هادشي ما كاينش. فهم باغا تحكمي فيه، وفهم بانك باغا تسيطري عليه، هو يدير معاك الضد. اللي دابا هي على حق صبحت على باطل، واللي على باطل صبح على حقيقة. ودابا هي تحماق ولات كتبان لها الدنيا مقلوبة. منين جا الخطا؟ من حب التملك. دابا بنتنا يسرى عندها حب التملك، لان مزوجه صغيرة، عرفتي راه مزوجه 17 عام، راه حلت عينها علو. مزوجه على 16 عام. راك حليتي عينك علو، راه ما عمرك عرفتي شي راجل من غير باك. وتخيل جابوك جديدة، باقا جديدة الكالك، وبغا يكالكيوك عليها الخينه. شحال في عمره هو؟ شحال في عمر راجلك يسرى؟ عنده 33 عام. شنو عجبك فيه بنتي؟ نعم دكتور. شنو عجبك فيه باش تزوجتيه؟ هو كيجيني من العائلة. ايوا من غير كيجيك من العائلة، من بعد اللي من عائلتك تزوجوه؟ دكتور قبل ما نتزوج به كان الاب ديالي داير الحصار بزاف وبزاف ديال العوامل وصافي. يعني باش تخرجي للدنيا تزوجتي؟ دكتور يعني باش نحيد من هذاك الحصار، يعني كان الحصار فوق يعني فوق الطاقة ديالو. يعني هو تزوجك مقتنع بيك ولا تا هو عبزو علو؟ لا ما نظنش دكتور، لان حتى هو غير الام ديالو والاب ديالو اللي زعما اللي دفعوا الزواج، هما جاو يعني شافوني وداك الشيء ومن بعد صافي تزوج. ولكن هو واش هو ملي دخلتي عنده لدارو ولدارك وجلستو هذا، واش مقتنع بيك ولا ما حاملكش؟ ما عرفتش انا دكتور، ما كان يعني ما عرفتش كيف غادي ندير نوصل لك، ولكن انا ما كنحس به كيحس بيا، يعني عادي بحال غير تزوج باش يعمر وصافي الوالدين ديالو، يعمر الناس كما قلتي دارو ويلقى اللي غادي تخدم عليه. ودابا دكتور عندي واحد المشكل اخر، هو قال هو باغي يزيد الاولاد، انا ما باغاش نزيد. فين غتزيد الاولاد؟ قول له خويا تماني وليت انا. دكتور باغا حاجة وحده، بغيت نعرف كيف ندير نخرج من هاد. شتي بنتي، شتي اول حاجة خاصك تحافظ على الصحة العقلية والنفسية ديالك. ردوا البال، راه الصحة العقلية والنفسية دغيا كطيح مريضه، راه ما تسحابوش الانسان قوي، راه ضعيف. الصحة العقلية والنفسيه، العقلية شنو اللي كيضربها؟ تناقض. شي العقل تناقض صافي تيتحرق. حابك الزنا راه هي راه عندها تحليل، على راه حنا مفلسين في التحليل، فلسين حتى الواحد ما يسمعش لنا، نحيدوا لك يا ودي الذوق من كلشي. والله لو بقيتي حليتي فمك على شي عجب. سي اخبارك ملي كنشوف انا شي مرا زوينة، شي مرا جميلة وفرحانه بجمالها وكتستعمل جمالها، عرفتي اش كنشوف انا؟ كنشوف وحش مفترس يتربص بالحساب البنكي والمداعبه. وملي كتلقى صاحبه الجمال البديع كتخفي جمالها، الاخرى اش كدير؟ تبرزه، هذاك هو انتصاب الان، والاخرى كتخفيه وهي عندها الجمال، كتدوز بارك الله غزال، خلاص شوية في عينيك استاذ، في عينيكم بارك الله شريف، خلاص. وماشي صنعه البديع، صنعه البديع هما دوك اللي كيعرفوا يهضروا، لا لا راه عرفوهم. لا، ملي تنطلق في حال المجتمع كالرجل، تنطلق في حال المجتمع كالرجل، الخيال ديال الخيل ما تديش منها. وملي ترجع لأهل بيتها كتحيد هذيك البدلة العسكرية القتالية ديال حال الرجل، كتلوحها، بالبوله ولا تشيشه ملي دير ديك الشريفة الدواء، همسة ولمسه النعيم. دابا ولاو صحاب القناع والاغراء والتوهيم يجيو يوريو الحرات بانهم ناجحات. فين ناجحات؟ في ان يستولي عليك صاحب الحساب فتطوي حسابه طويا ويطويك طويا، وطوي الجميع. اما الحرة لا ينطوي عليها. بحال الشراع، ملي كنقولوا حنا المغاربة والله تنجيك شراع، يلا حاولوا طلعوا لي الكناية اللي فيها، راه كناية من حيث نسبه، خرجوها دابا ونخليوها. راني باقي كتساليني تلك الهيئات ديال انا، راه باقي كتساليني، لا لا راه ما ناسيش. لا استاذ حنا مصممين، راه كتبارك الله عليك ذواقه.